صباح الخير يا جماعة، وازيكم وعاملين ايه؟ نرجع تاني للتليفونات القوية الجبارة موتوريلا موتو ايدج 30 الترا. تليفون بتتحفنا بيه شركة موتوريلا العريقة بقوة في أداء التليفون ده. كاميرا 200 ميجا بكسل، بطارية جبارة، بروسيسور رائع، ومعالجة للصور بكفاءة عالية باستخدام الذكاء الاصطناعي. خليكم معانا عشان تفاجئوا بسعر التليفون ده في اخر الحلقه الغريب مقابل الامكانيات القويه والجباره على الفلاج شيب ده. ابقوا معنا لاستعراض التليفون اللي معانا النهارده الرائع من شركه موتوريلا، وهو موتوريلا موتو ايدج 30 الترا. خليكم معانا. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير، واهلا بكم في حلقه جديده من حلقات قناه فاندر وتكنولوجيا معلومات. معاكم اخوكم اشرف. تحفه جديده وتليفون رائع من شركه موتوريلا، وانا شركه موتوريلا دي عزيزه على قلبي جدا وبعشقها وبعشق كل منتجاتها ايا كانت المنتجات ايه، لان فعلا شركه محترمه بتقدم مواصفات رائعه وبتحترم عقليه المستخدم لتليفوناتها، غير الامكانيات والقوه والصلابه ودرجه قوه الاشاره واستخدام التكنولوجي. حاجات كتيره جدا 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 ما تقدرش نذكرها في الحلقه دي، ولازم نفرد لها حلقات وحلقات عشان نشوف موتوريلا بتعمل ايه عشان ترضي عملائها فعلا عن طريق الانتاج والحاجات الجميله اللي بتعملها في منتجاتها. النهارده بنستعرض تحفه من التحف وكنز من كنوز شركه موتوريلا، وهو موتوريلا ايدج 30 الترا. وهتلاقوا في القناه بتاعتي احنا كنا استعرضنا من زمان الموتوريلا ايدج 30 و30 البرو، وشفنا المواصفات الجميله. النهارده الشركه بتقدم لنا فعلا مواصفات رائعه في التليفون اللي معانا النهارده، وهتصادفوا او هتفاجئوا بالسعر الجميل الرائع اللي انا في نظري اقل من اللي بتقدمه التليفون ده. بجد الامكانيات بتاعت التليفون ده رائعه جدا وجميله، وهتشوفوها واحنا بنستعرض التليفون ده حته حته. بس قبل ما بنستعرض التليفون ده مش هنسى زي كل مره اوصي حضراتكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، وتفعيل زر الجرس عشان يجيلكم كل جديد. صندوق الوصف او الديسكريبشن اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا. خشوا خدوا فكره عن المنتجات، وعاملين عروض على الموبايلات والاكسسوارز، ولو عجبتكم حاجه اشتروها. يلا مع بعض نبتدي نسرد ونغوص في بحر التليفون ده اللي معانا النهارده، موتوريلا ايدج 30 الترا. يلا بينا. طيب التليفون ده اعلن عنه في 8 سبتمبر، وابتدى يطرح للبيع في نفس اليوم في الهند والصين. عالميا امتى؟ لسه مفيش اي اخبار. ومحليا في مصر امتى؟ برضو مفيش اي اخبار، ولو ان الاشاعات بتقول ان هو هيطرح في اول السنة الجديدة للبيع داخل مصر. ابعاد التليفون دوت 161.8 في 73.5 في 8.4. حجم او تقل او وزن التليفون ده المقدر ليه 198.5 جرام. التليفون ده بتغطيه من الامام طبقة الحماية جوريلا جلاس 5، ومن الخلف برضو ازاز جوريلا جلاس 5، والفريم من الالومنيوم. الشكل الشيك فعلا اللي في التليفون دوت سواء من الظهر او من الامام مخليه فريد قوي من نوعه، خاصة شكل الكاميرا الرئيسية الكبيرة، وتحتيها الكاميرتين المساعدين زي ما بيقولوا، انا بسميهم كده يعني، والفلاش او الدول فلاش اللي موجودين الجمال في الظهر، مع الأناقة في الكيرفات سواء من الخلف أو من الأمام. وجود السماعة الاستيريو من الأسفل ومن الأعلى في السماعات، والمايكات اللي في الأسفل وفي الأعلى، مع كلمة دولبي أوتموس اللي موجودة في أعلى التليفون من فوق زي ما باين في الصور والفيديوهات، مخلية التليفون فعلا مدي شكل وأناقة وجمال في الديزاين نفسه. نيجي بالنسبة للتليفون ده بياخد شريحتين اتصال. اما بالنسبة بقى لمواصفات الشاشة فاتفرجوا واسمعوا على جمال المواصفات اللي جاية في الشاشة. اولا الشاشة من نوع الاوليد، مليار لون، ريفريش ريت او تردد 144 هرتز، قوي جدا.
بيدعم ال HDR ال 10 بلس، وبيوصل النتس فيه ل 1250 نتس في الشاشة نفسها. مواصفات رائعة جدا، مع مساحة شاشة رائعة 6.67 انش بقوة استحواذ 90.3% بريزوليوشن 1080 في 2400 بكسل بقوة 395 بكسل بير انش او بي بي اي، بطبقة حماية زي ما احنا قلنا من النوع الكورنينج جوريلا جلاس 5. التليفون ده هينزل بالاندرويد 12، وكان معمول له او اس او واجهة بيسموها الام او المو. دي هتنزل وهنشوفها ان شاء الله معاهم. هنيجي مع البروسيسور هنلاقيه من شركة كوالكوم، وهو سناب دراجون 8 بلس الجيل الاول، وده 4 نانومتر، وزي ما احنا عارفين ده اوكتا كور ثماني النواة. يعني النواة الرئيسية او القوية المتحكمة بقوة 3.19 جيجا هرتز كورتكس اكس 2، ده المسمى بتاعها، والثلاث انوية المتوسطة بقوة 2.75 جيجا هرتز كورتكس اي 710. اما الاربع انوية الموفرة للطاقة بقوة 1.80 جيجا هرتز كورتكس اي 510. جي بي يو او وحدة الرسوميات من النوع الادرينو 730. التليفون ما بينزلش فيه او ما يدعمش فيه كروت الميموري او تركيب كروت الميموري، ولكن عزائنا ان هو بينزل بكذا نوع من الذاكره الداخليه. ال 128 جيجا بايت، وده معاه رامات او معاه ذاكره رامات 8 جيجا بايت رام، 256 جيجا بايت ومعاه ذاكره رام 8 جيجا بايت رام، 256 برضو معاه 12 جيجا بايت رام، وال 512 جيجا بايت الذاكره معاه ذاكره برضو 12 جيجا بايت رام. الذاكرات من النوع اليو اف اس 3.1، وبتدي سرعه في نقل واستقبال البيانات. نيجي بالنسبه بقى للكاميرات الخلفيه اللي احنا شايفينها في الصور، فهم تريبل او ثلاث كاميرات رئيسيه. الكاميرا الرئيسيه بقوه 200 ميجا بكسل، كاميرا قويه فعلا. فتحه عدسه 1.9، ودي من النوع العريض، بتدعم البي دي اي اف والاو اي اس والاي اف. نيجي بالنسبه لكاميرا التليفوتو، دي 12 ميجا بكسل، فتحه عدسه 1.6، بتدعم البي دي اي اف والاو اي اس واوبتيكال زوم 2 اكس. اما الكاميرا الالترا وايد او الزاويه العريضه قوي فدي بقوه 50 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.2، ودي بتدعم البي دي اف. هنيجي بالنسبه للفلاش، هو دول فلاش ودول تون، بمعنى في فلاش ابيض وفي فلاش اصفر، هتلاقوهم موجودين في جنب الكاميرا الرئيسيه بالطول. بيدعم تصوير بانوراما والاتش دي ار. اما الفيديو فبيدعم لغايه 8K بفريم 30 فريم بير سكند، وال4K 30 و60 فريم بير سكند. بيدعموا برضو الاي اي اس والاتش دي ار 10 بلس. الكاميرا السيلفي هي في المنتصف في الاعلى، عباره عن بانش او وول بانش صغنن، ده بقوه 60 ميجا بكسل، فعلا رقم قوي ويدي شكل وجمال في التصوير السيلفي. فتحة عدسه 2.2، ودي عريضه بتدعم تصوير اتش دي ار، وبتدعم تصوير فيديو 4K بفريم 30 فريم بير سكند. اللاود سبيكر ده ستيريو من الاسفل ومن الاعلى، وللاسف التليفون ما بيدعمش تركيب جاك ال 3.5. نيجي بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن، فهنيجي الواي فاي باحدث حاجه بال 6 اي، والبلوتوث باخر فيرجن 5.2، الجي بي اس دول باند، الان اف سي موجود، الراديو مش موجود، واليو اس بي من نوع تايب سي 3.1 لسرعه ونقل الداتا والبيانات والكهرباء كمان. نيجي بالنسبه بقى للسنسور، البصمه اسفل الشاشه اوبتيكال، وفي كل السنسورز الموجوده في كل فلاج شيب. البطاريه 4610 ملي امبير، مش كبيره، ولكن معاها فاست تشارجنج 125 واط، بيشحن تقريبا البطاريه دي نقول في ربع ساعه بالظبط. الفاست وايرلس تشارجنج او الشحن السريع الوايرلس 50 واط، وفيها ريفيرس وايرلس تشارجنج او شحن عكسي 10 واط. بينزل منه لونين، حاجه اللي هو اللون البلاك، واللون اللي اسمه الستار لايت وايت، او اللي مدي ابيض على الشكل اللؤلؤي او شكل النجمه اللي بتلمع. التليفون دوت الرقم او السعر المقدر ليه في اقل رامات واقل ذاكره 900 يورو بالمواصفات دي، يعني تقريبا بالمصري حوالي بنتكلم في 18000 جنيه قبل الضرايب والجمارك لو ليك حد من بره يجيبه لك. ولكن ده سعر قليل جدا على فلاج شيب زي
التليفون اللي معانا النهارده بمواصفاته، وقليل على برضو ماركة او براند زي موتوريلا، فبيخليكوا بيقدم لك كذا حاجة او بيضرب كذا عصفور بحجر واحد. معاك براند، معاك مواصفات قوية لفلاج شيب، سعر قليل في متناول الايد، بيدي مواصفات عالية جدا وقوية جدا للتليفون ده. عشان ما اطولش على حضراتكم، احنا تقريبا اختصرنا المعلومات بسرعة. يا رب تكون المعلومات دي عجبتكم. مش هنسى زي كل مرة اوصي حضراتكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وتفعيل زر الجرس. تحت الفيديو هتلاقوا فيه صندوق الوصف او الديسكريبشن في لينك من شركة جوميا، خشوا وخدوا فكرة عنه واشتروا دعما للقناة. لو توفر ان شاء الله باذن الله التليفون دوت هنا في مصر، هنخاطب موتوريلا بحيث ان هو يقدر يوفر لنا بوكس نقدر نعمل له انبوكسنج وريفيو ليه ان شاء الله باذن الله. شكرا جدا على حسن استماع حضراتكم للحلقه. ارائكم مهمه جدا، وقولوا لنا ارائكم ايه في القناه عشان نرتقي بيها. واسفين على الاطاله، وسلام عليكم.